السلام عليكم خوتي العزاز، تحياتي لكم الدراري، تبارك الله عليكم. نتوما جاو نقول لكم الاخوان، اليوم بغيت نهضر معكم في واحد الموضوع الاخوان مهم جدا، مهم مهم. خلينا فهمت، انا راه تاسفت بزاف، اقسم بالله تاسفت. انا دابا حاليا في الدار كيجيني البرد بزاف، كيجيني البرد، جوج manteaux كيجيني البرد. من الحق هذوك اللي كينعسوا في الزنقة بحال هذا النوع هذا، ما خوتي انا غنوريكم هذا النوع هذا من الخوت. هذا اللي ناعس pauvre، بحال هذا اللي ناعس اخوتي. كاينه الجمعيه، كاينين اخوان بحال هاد الناس هذا ما خلوهمش، ها هما في المطاط ديالهم فين هما اخوتي، ها هما. بحال هاد الناس هذا ما خصهمش يكونوا في الزنقة اخوتي، ما خصهمش يكونوا. كاين عندنا الجمعيه، حنا في المغرب عندنا الجمعية كبيرة. بحال هاد الناس هذا اللي كيجيو ناعسين في الزنقة خصهم يديروا فيهم اجر وكيدوهم على الجمعية. والفيديو هذا يتبارطاجا الاخوان، يتبارطاجا الفيديو هذا، يتبارطاجا partage top الاخوان. هاد الناس هذا حنا في الدار الداخل الاخوان وكيجينا البرد. اللي كيقول لكم خصو يخدم هاد تمارة باش تماره، ها هو كيقول لكم تماره، ما كيبغوش يخدموا هاد الناس هذا. الانسان هذا كيكون في الجيران يا خوتي ناعس، ملي يبان لكم شي خدمة الخوت يجيو عنده الاخوان. هاد الانسان هذا ما كان مبلي ما حتى شي حاجه، كاين الزنقة، الظروف كتحكم الاخوان. وتحياتي لكم الاخوان. ها هو كيفرج اخوتي، ها هو كيفرج. مرة مرة انت ها هو اخوتي، ها هو شوف، ها واحد كاين هذا مريض مسكين، هذا اللي كيكون هنا مريض، وهذا الانسان هذا شوف عنده اخوتي الكليب الاخوان. ها شوف هنا اخوتي هذا الفيديو الاخوان partage، الله يسهل عليكم اخوتي. وكنتم مغاربة حرار، هي الفيديو هذا يتبارطاجي ويوصل للمسؤولين الاخوان يشوفوا الحل هذا الشيء هذا، هذا الحل هذا الشيء هذا، هذا الشيء هذا ماشي مزيان الاخوان. انا بجوج مانطات الاخوان في الدار، اقسم بالله جوج مانطات وكيجيني البرد. الله يحسن عوانهم اللي كينعسوا في الزنقة. ها هو كيفرج الاخوان partage، وكيقولوا الحمد لله ما مبليين ما والو. هذا الانسان هذا ما باغيين يخدموا على راسه، جاو البلاد اخرى فهمتي، الله يحسن عوان. بارطاجيو هذا الفيديو. صورنا غير هذوك الحمد لله. وكيقول لك صورتها الحليب والخبز الحمد لله.